سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكون صحتكم ممتازة كي تلحق لكم هاد la vidéo. صباح النور والسرور عليكم خواتاتي، ويلا بنياتي راهم في الدار نقول لكم كيف كيف صباح النور والسرور عليكم. واللي تلحق لها la vidéo في الليل ولا مع المساء، يعني العشية هكذا مور الفطور، ولا نقول لها مساء النور ومساء السرور. اليوم البنات، كيما راكم تشوفوا كاين اللي يعرف هذا الطبق وكاين اللي ما يعرفوش. هذا القناويه، ناس الشرق الكل يعرفوه. يعني دول المشرق كيما سوريا، لبنان، الاردن، هذوك الدول ولا مصر ولا يقولوا له الباميه. احنا هنايا نقولوا له القناويه، وكاين يسموها الباميه، كاين même في بعض المناطق يقولوا لها الملوخية. المهم هاد القناويه يا البنات صدقوني شوفوا دايبه في الفم ما شاء الله بنه. هذه في الفيديو اللي فاتت، كي وريت لكم النهار الاولاني يعني اللي سمناه تاع شعبان، قلت لكم درت القناويه مع الشوربة، يعني وريت لكم هكذا واش طيب، وريت لكم مقاطع، قلت لكم بربي ان شاء الله الفيديو الجاية نحط لكم القناويه. Eh ben انا راني عند وعدي وراني نقول لكم كيفاش ان شاء الله نديروا القناويه. هذا الطبق كما قلت لكم ناس الشرق كامل يعرفوه، وكاين اللي هنايا في العاصمة تاني يعرفوه، بصح ماشي بزاف. القناويه تجي كيما راكم تشوفوها بالبصل والطوماطيش معسله، وتجي باللحم، تجي بنينه ما شاء الله. كاين اللي يزيدوا لها الباذنجان المقلي كيما مع البطاطا المقليه، كاين اللي لا لا. انا ندير الباذنجان لداخل en petits dés، صدقوني معسله الله يبارك. هاد الخطرة جبتها لكم بالدجاج، ما كانش عندي اللحم parce que درت به الشوربة، صافي القناويه درتها بالدجاج. هنا كيما راكم تشوفوا حطيت الزيت، حطيت البصل effilé، ديروا حبه بصل كبيرة ما شاء الله. ديروا شطبه وحده معدنوس قسموها، و bien sûr ديروا morceau ات شابين تاع الدجاج، des cuisses ولا يعني انا نقول لكم على التجربة تاعي، درتها déjà بالصدر تاع الدجاج تاني جات بنينه، بالغنمي جات هايلة ما شاء الله. هنا شوفوا كاين جناحات، مدايره زوج جناحات هادوك les quatre cuisses. المهم ديروا نتوما واش عندكم من الدجاج، ديروا لها الملح، فلفل الكحل والعكري. القناويه ما تحبش تخلط في les épices، فهمتوا، باش تطلق هي البنه تاعها. الصح في هذه الماكلة هو البصل والطوماطيش والقناويه. قلت لكم ما فيهاش épices spéciales، ملح، فلفل كحل والعكري. اللي تحب عكري حار دير عكري حار كيما وريت لكم دوك. درت غير حبه باذنجان وشنو كبيرة يعني الله يبارك، والبطاطا en dés قطعتها en dés. الباذنجان كيف كيف تقشروها، ما تخلوش القشور هنايا، وتقطعوها تاني en dés كيما البطاطا. كيما راكم تشوفوا نقليو كلش مع الزيت. Bien sûr النار ما تكونش قاويه قاويه كيما كنتو تشوفوا. راني نوري لكم هاو الباذنجان مقطع en dés، bien sûr قشرتها غسلتها وقطعتها en dés، والبطاطا كيف كيف. هي قلت لكم normalement نقلوه الباذنجان والبطاطا كيف كيف تتقلى، تزيد بنه اكثر واكثر، بصح باش n'éviter بزاف القليان مع البطاطا انا نقلي la plupart du temps الدراري، صافي درت قليت غير البطاطا وخليت الباذنجان كيما راكم تشوفوا رميتو لداخل بعد ما تقلى منيح البصل مع الطوماطيش. صافي هنا درنا بصل طوماطيش زيت، bien sûr les morceaux تاع الدجاج ولا اللحم، و ملح فلفل كحل والعكري، وشطبه تاع معدنوس وحده قطعتها بها بالخصان تاعها واش نقطعوهم شوية رقاق. هنا درت طوماطيش تاع les boîtes يعني طماطم العلب، وهنايا شللت هذاك واش قعد لي تاع الطوماطيش تاع la boîte اللي قعدت لي، شللتها درت لها يعني الماء، خلطتها مليح وزدت فرغتها فوقهم. شوفوا هاد الماكلة راهي ما تجيش ميها، يعني ما تجيش جارية، فهمتوا؟ تجي معسله ثقيلة، فيها غير شوية la sauce ماشي بزاف. انا راني نخلط باش ندخل مليح الطوماطيش تاع les boîtes و bien sûr نغلقها ان شاء الله. بعد ما نغلقها ان شاء الله نكونوا تاني نقليو في البطاطا entre-temps، هي راهي مغلوقه طيب والبطاطا راهي طيب بجيه. هنا راني نستنى برك في la cocotte تغلي ومن بعد باش نغلقها. هنا كيما شفتوا راني نقلي في البطاطا، وقلت لكم هاد التدبيره اللي راكم تشوفوا فيها هاد الفلفل الحار هذا كيفاش باش يطيب بلا ما يطرش الزيت. قلت لكم هاد التدبيره في la vidéo اللي فاتت. انايا هكذا واش ندير. نحط البطاطا تتقلى. Bien sûr البطاطا علمتكم البنات، تقشروها، تغسلوها، تقطعوها كيما حبيتو، ديروا لها شوية الملح، تخلطوها منيح، تفرغوا هذاك الماء اللي يهبط من تحت تاع البطاطا، parce que البطاطا كي ديروها الملح تفرغ الماء، وتحطوها تتقلى. حطوا معاها زوج حبيبات حار ولا حبيبات حلو ولا كيما حبيتو ولا même حبه. المهم كي ديروا الفلفل مع البطاطا ما يطرش الزيت، سبحان الله. بصح كي ديروه وحده في الزيت راهو يطرش الزيت كامل البلاصة. المهم البنات هذه تجربه، يعني عطيتها لكم تدبيره باش هكذا تيفيتيو هذاك التعب تاع الحكان تاع الفورنو بزاف. كيما قلت لكم هاني قليت هكذا البطاطا، تهنيت منها. دوكا قعدت لي نطلو على هذيك la cocotte نشوفوا الى الدجاج مع الباذنجان طاب. و bien sûr قبل ما نغلقوا la cocotte نحطوا قناويه، هاكو تشوفوا فيها هاي ليك، ونديرو كلش يطيب مع بعض. انا كنت نسيت ما حطيتش القناويه، صافي مازال ما غلقتش la cocotte، حطيت القناويه، غلقت عليها، طابت. شوفوا كيفاش حطيت المعدنوس، شوفوا باش تطلق الريحة تاني الشابه. غير طيب لكم الماكلة اللي تسحق يعني المعدنوس، حطوا ومن بعد قطعوا المعدنوس فوقها وعاودوا اغلقوا la cocotte. ماشي تغلقوها الغلاق الكبير، غير هكذاك برك، غير يعني تحطوا الغطاء تاع la cocotte. شوفوا الماكلة كيفاش جات معسله، وقفت على زيتها ملبيه، هذاك الباذنجان دايب راكو تشوفوا فيه. شوفوا المعدنوس كي طاب معاها كيفاش يخرج. صدقوني الطبسي تاع القناويه ما يتشبعش هكذاك. وخليت منها شوية الغدوه من داك كي كنا صايمين deuxième jour، زدنا كلينا منه شوية مع bien sûr الطبق اللي درتو غدوه من داك. واش نقول لكم، اللي ما جربتش القناويه اي ما جربت والو، ما تقولوا لي والو البنات، même ما تعرفوهاش، même نتوما ماشي من الشرق. بلادنا وحده، لازم نكونوا ان شاء الله نعرفوا كلش. والوحدة ما تكونش يديها مكسرين، ياك كيما نسميهم اليدين مكسرين. شوفوا البنات راني نقصر معاكم، حتى انا عندي البنات وشنو نعلمهم الطياب، نعلمهم الطياب، نعلمهم les gâteaux، نعلمهم واش كتب ربي. غير تكون وحده عندها فراغ نقولها ارواحي اي. شوفوا في الصيف la plupart du temps في الصيف يطيبوا. هاوليك شوفوا الطبسي تاع القناويه كيفاش جا، شبحتو بشوية بطاطا في les côtés. اللي ما حبش ياكل بطاطا تاني ما يديرش، ماشي مشكل. المهم الصح هي القناويه. وحطيت حبيبه حار هكذايا شبحتها، صورت لكم الطبسي باش تشوفوه كيفاش جا. ماذا بيا تجربوه. وقبل من هذا يا البنات ويا امهاتي ويا خواتاتي، ادعوا لي دعاوي الخير بالشفاء ان شاء الله ليا والاهل بيتي كامل ان شاء الله، وان شاء الله كامل السامعين والحاضرين قولوا امين. كل وحده متمنيه حاجة في نهار كيما هذا تاع عواشر، ربي ان شاء الله ينول لها واش كاين في بالها. ما تنساوش الاشتراك، ال partage، ال like، والسلام.